السلام عليكم احلى مشاهدين، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا مزيانين بخير وعلى خير، وتلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. في الوصفه ديال هذا النهار غنقدم لكم واحد الخبيزات معمرين بواحد الحشوه لذيذه وشهيه جدا. خبيزات كيتحضروا بسهوله وبسرعه بدون تعب وبدون مجهود، بمكونات بسيطه جدا متوفره ومتواجده في كل مطبخ. ان شاء الله غتبعوا معايا لا فيديو باش تشوفوا المكونات والمقادير وكذلك طريقه التحضير باش حضرت هاد الخبيزات هادو اللي غادي يعجبكم ان شاء الله بكل تاكيد. بقاو معايا وشوفوا معايا المكونات. بالنسبه للمكونات غادي نحتاج الدقيق ديال الفرص، تقريبا واحد 400 غرام ديال الدقيق ديال الفرص، ما يعادل 4 ديال الكؤوس ديال العنبه، واحد نصف كاس ديال الدقيق ديال الفينو، وعندي ملعقه كبيره من الخميره الفوريه خميره الخبز، ملعقه صغيره من السكر، سكر حبيبات، سكر سنيده، وملعقه صغيره غير ممتلئه من الملح، والملح دائما كيبقى على حسب الذوق. وغادي نحتاج الماء الدافئ اللي غادي نعجن به العجين ديالي. دائما كنعبر بالكاس ديال العنبه، تقريبا كفاوني 2 كؤوس ديال العنبه ديال الماء الدافئ، شاط ليا واحد القليل فقط. وغادي نحتاج ايضا واحد 2 معالق ديال زيت الزيتون، هذه من ضمن المكونات والمقادير اللي غادي نستعملوهم. صافي وكنبدا نعجن العجين ديالي بسهوله جدا بطريقه مبسطه، عادي كنعجنوها بحال كما كنعجنوا اي عجين. 2 كؤوس ديال العنبه مع يعني عفوا 2 كؤوس ديال العنبه، وبقى ليا واحد القليل في الاخير، يعني على حسب نوعيه الدقيق عاوتاني تقدروا تحتاجوا 2 كؤوس او اكثر. المهم 2 كؤوس، انا ما كملتش الكاس الثاني، بقات منه واحد الكميه قليله جدا. كنعجن العجين ديالي صافي، وبعد ما عجنت هذا العجين هذا كناخذها دائما وكنبقى ندلكها شويه فوق سطح العمل باش كيتداخلوا المكونات بيناتهم. ما فيهاش مجهود وما فيهاش يعني دلك، فقط كندمجوا دوك المكونات. كناخذوا هذه العجينه هذه كنوضعها في الاناء، كنغطيوها بالبلاستيك الغذائي وكنحطوها جانبا حتى كيتضاعف الحجم ديالها. وبالنسبه للحشوه اللي غادي نستخدمها فعندي هنايا كاشير مبشور او محكوك، وكذلك الفرماج احمر، الفرماج ديال البيتزا حتى هو حكيناه، والطون، واحد العلبه ديال الطون ديال الزيت، تونه، وعندي القطع ديال الزيتون الاخضر، قطع يعني زيتون اخضر مقطع صغير، وفلفله اللي قليتها، درت لها شويه الملح وقليتها. صافي بعد ما تضاعف الحجم ديال العجين ديالنا كناخذوها وكنشكلوا منها كريات صغيره بحال كما كنديروا الا غادي نوجدوا المسمن. طريقه سهله جدا. كنشكلوا هذا العجين كريات على هذا الشكل هذا، وكنبداو نخدموهم وحده بوحده حتى كنساليوهم كاملين. كناخذوا الكريه الاولى، دائما كنستخدم واحد شويه ديال الزيت فوق سطح العمل كندهن به ديك الرخامه، وكنبسط الكريه، كنوضع في وسط منها ديك الحشوه اللي سبق لي ذكرتها لكم، الكاشير والطون والفرماج والزيتون والفلفله مقليه، وكنجمعها بهذا الشكل هذا بطريقه سهله جدا ومبسطه وشرح واضح. هذه الخبيزه الاولى. دائما نفس الطريقه، كناخذ شويه ديال الزيت كندهن به سطح العمل، وكنبسط الكريه ديالي، كنحط في وسط منها ديك الحشوه اللي سبق لي ذكرتها لكم بهذا الشكل هذا، وكنجمعها بهذه الطريقه هذه. عمليه سهله ما فيهاش شي تعقيدات، يعني بسيطه جدا غادي توجدوها بسهوله. نفس الشيء مع باقي الكريات ديال العجين حتى كنكملوا ديك الكميه اللي عندنا كلها. كنبسطوا ديك الخبيزه، كنحطوا في وسط منها الحشوه ديالنا، وهاد الحشوه كتجي لذيذه بزاف الا جربتوها، المذاق ديالها زوين بزاف. وكنسدوها بهاد الطريقه هذه. صافي وبعد ما ساليتهم كاملين كناخذهم وكنبسطهم واحد شويه، كنكون منهم خبيزات بحال البطبوطات بهذا الشكل هذا، يعني كنقرصهم واحد شويه. كناخذ واحد المقله اللي كنطيبوا فيها البطبوط، كنرشها بواحد شويه ديال الزيت وكنبدا نطيب فيهم. كنلوح الخبزه الاولى او البطبوطه الاولى، ثم كنقلبها للجهه الاخرى، ما كنخليهاش بزاف، هي كنحطها كنصبر عليها واحد شويه وكنقلبها، وكنبقاو نقلبوا فيهم من الجهتين حتى كيطيبوا لينا من جميع الجويه. عمليه سهله جدا ومبسطه وشرح واضح.
صافي هادو هما الخبيزات ديالي بعد ما طيبتهم كاملين، كيجيو لذاذين صراحه زوينين. هما اللي حضرتهم هذا النهار في الفطور، جاو زوينين وعجبوهم بزاف المولين الدار ديالي، والمذاق ديالهم غزال، والطريقه سهله ومبسطه ما فيهمش تعقيدات وكيتحضروا بسهوله وبسرعه. كنتمنى يا ربي يعجبكم الفيديو ديال هذا النهار وتعجبكم الوصفه اللي قدمتها لكم هذا النهار من مطبخي. دمتم بألف خير والى اللقاء.